السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم يا متابعين؟ عساكم طيبين. اليوم طبعا نوستالجيك شادو محد، وانا قررت اسوي مراجعة عن جهاز اتاري واللي هو جاكور. طبعا هذا يعتبر اخر جهاز من اجهزة الاتاري، ونزل في سنة 1993. طبعا هالاجهزة مش مالتنا الصراحة، اجهزة اخونا جاسم ليجند، يعطيه الف عافية وما قصر. وطبعا بنبدأ ان شاء الله وبتعرفون شو موضوع هالجهاز. اتاري جاكور. قبل ما نتكلم عن الجهاز، الكل طبعا يعرف جهاز الاتاري 2600 واللي كان بداية دخول اغلب اللاعبين في عالم الالعاب، وانا منهم طبعا. اتاري بذاك الوقت كانت مسيطرة على سوق العاب الفيديو، وهي حتى صنعت جهاز اتاري 5200 من بعد نجاح 2600، لكن الجهاز ما حقق النجاح المطلوب بسبب يد التحكم السيئة. عموما تعرفون شو صار بعدها؟ صارت كارثة 83 وتكلمنا عنها مسبقا. بعد ما رجع سوق الألعاب للازدهار من جديد بفضل نينتندو، أتاري قررت ترجع للسوق من جديد عن طريق جهاز أتاري جاكور، وهالجهاز يعتبر آخر جهاز لدى شركة أتاري، واللي صدر في سنة 1993 وصدر في باقي الدول بعدها بسنة. طبعا معنى كلمة جاكور هو النمر الأسود أو النمر الأمريكي. أتاري كانت تفكر تسمي أجهزتها على أسماء القطط الكبيرة، وشفنا هالشي بعد في أتاري لينكس واللي معناه الوشق. على كل حال، جهاز الأتاري جاكور كان معروف فقط في أمريكا ومش معروف عندنا بالدول العربية أبدا، رغم أنه نزل عندنا ويمكن البعض يعرفه، وهو أساسا ما عاش ذيك الفترة الطويلة، وفترة حياته كانت مجرد 3 سنوات. الجهاز باع ما يقارب 250 ألف وحدة عالميا، وهذا رقم كارثي. طبعا ما قدر يصمد قدام عمالقة ال16 بت. مع صدور البلاي ستيشن والسيجا ساترن، اللاعبين نسوا الجهاز تماما وسقط في الهاوية. طبعا جهاز الجاكور تم تسويقه على انه جهاز 64 بت، وكان يسوقون له من هالناحية بشكل كبير جدا، لكنك يوم تشغل الألعاب نفسها ما تحسها ألعاب 64 بت، وإنما 32 بت أو أقل. السبب طبعا هو برمجة الجهاز المعقدة، واللي خلى الشركات ما تستغل قدراته بشكل كامل. الجهاز بحسب ويكيبيديا حصل فقط على 50 لعبة رسمية على أشرطة، وحصل على 13 لعبة على طرفية السي دي. رغم فشل التجاري، إلا أنه يعتبر من الأجهزة المميزة لدى محبين التجميع، ويعتبرونه تحفة فنية. على كل حال، خل نبدأ باستعراض الجهاز. بنستعرض الحين شكل الجهاز. الجهاز للأمانة شكله جدا مميز وفريد، كأنه مركبة فضائية بتصميم جميل. أقدر أقول إنهم أبدعوا في تصميم شكله.
في الواجهة العلوية زر التشغيل واستخدامه بسيط. أما الواجهة الأمامية بتشوفون فيها فتحات يد التحكم، وهي نفسها اللي تم استخدامها في جهازي السيجا جينيسيس والأتاري. في الجهة الخلفية بتشوفون فتحة توصيل محول كهرباء، وهذه فتحة لتوصيل كيبل خاص تشبك عن طريق الجهاز بالتلفزيون. هذا محول L و H، ويعني لو وهاي. هذا له علاقة بالقنوات يوم تحاول تشغل الجهاز عن طريق فتحة RF. في نهاية الجهة العلوية في فتحة الأشرطة. الغريب إن ما فيها غطاء يحمي الجهاز من دخول غبار. الحين بنستعرض لكم غلاف اللعبة وشكل الشريط، ويعرض اللعبة بشكل جيد، وبتشوفون هالشي حتى في خلف الغلاف. هذا شكل الشريط، والفكرة من القبضة العلوية هي سحب الشريط من فتحة الأشرطة بسهولة. بالنسبة ليد التحكم، هذه أكثر يد مميزة في عالم الألعاب، ومسكتها ممتازة. فيها نفس أزرار واجهة السيجا جينيسيس بس مع أحرف معكوسة، ولوحة المفاتيح اللي تحت تفيدك في بعض الألعاب يوم تتحكم بالوظائف أو المركبات الكبيرة نفس الطيارات ورجال آليين. بصراحة فكرته جدا مبتكرة. للعلم في يد تستخدم 6 أزرار، وطبعا مش متوفرة عندنا، وشبيهة بجهاز سيجا جينيسيس اللي تيكم ب6 أزرار. هذه قطعة تيم تاب، ووظيفتها هي دعم لعب جماعي يوصل ل4 لاعبين، وإذا عندك قطعة ثانية تقدر توصل ل8 لاعبين لألعاب معينة. الحين بنستعرض لكم ألعاب الجهاز. ديفندر، من يعرف هاللعبة الكلاسيكية على جهاز الأتاري. تم إصدار نسخة خاصة برسوم أقوى وبأصوات أفضل طبعا، وهاللعبة هي عبارة عن لعبة شوتر كلاسيكية. اللي ناوي يلعب أفضل نسخة فهذه هي قدامكم، وهي لعبة حصرية. أتاري كارتس، لعبة سباق هزلية نفس ماريو كارت وكراش ريسينج وغيرهم، لكن بشخصيات من ابتكار أتاري. التحكم أمانة ممتاز بهاللعبة ورسوم جميلة. المميز بهاللعبة إن ما فيها صندوق اللي يعطيك أدوات مساعدة، وإنما أنت تشيل الأدوات اللي تكون على شكل أيقونة على الأرض وتستخدمها. حصرية تستاهل التجربة. Aliens vs Predator، لعبة أكشن شوتر أنت تلعب 3 شخصيات، وهم الالينز والبريدتور والجندي البشري. هذه لعبة أخرى مميزة على الجهاز وفيها نوع من الدموية. بابزي، لعبة منصات لشخصية بابزي، واللي شفنا ظهورها على العديد من الأجهزة. هاللعبة للأمانة مش بهالقوة، والتحكم يباله وقت عشان تتعود عليه. دوم، الأب الروحي لألعاب الشوتر. هذه كانت أقوى نسخة على وقتها قبل ما تطلع النسخ اللي نزلت بعد موت الجهاز. هالنسخة هي الأقرب حق نسخة الدوس، لكن مشكلتها إنها عديمة الموسيقى وما نعرف ليش. دبل دراجون 5،
ألعاب القتال ما لها دور فعال على الجهاز، لكن دبل دراجون 5 عطت رسوم أفضل من نسخ ال 16 بت، بس مشكلة هالنسخة هي سرعتها الزايدة على خلاف نسخ ال 16 بت. دراجون ذا بروسلي ستوري، لعبة أخرى صدرت على أجهزة ال 16، لكن نسخة الجاكور كالعادة تفوقت من ناحية تقنية. هاللعبة هي لعبة قتال مغامرات، وتلعب بس في بروسلي، وتواجه مختلف الخصوم مع التقدم. NBA جام، من ما يعرف هاللعبة الكلاسيكية الأركيدية على جهاز السوبر نينتندو والجينيسيس، كانت لعبة كرة سلة الوحيدة اللي تقبلها الجمهور واستمتع فيها. هذه بعد توصل طريقها لأتاري جاكور بشكل أفضل، لكن الغريب إنهم كبرين رؤوسهم بزيادة، يمكن يبون يعطون ملامح أكثر للشخصيات. ريمان، الكل يعرف هاللعبة على الجهاز البلاي ستيشن والسيجا ساترن والجيم بوي وإلى آخره، وهالنسخة نزلت بالتزامن مع نسخة البلاي ستيشن. للأمانة هالنسخة مش سيئة قياسا على جهاز الأتاري، بس لو تفكرون فيها الجهاز على أساس أنه 64 بت. ساكر كيد، لعبة منصات فريدة من نوعها، وانت تلعب ولد يستخدم الكرة كسلاح. لعبة ممتعة وجدا فريدة وتستحق التجربة. زول 2، لعبة منصات أخرى. هاللعبة تستخدم رسوم جميلة، وهذه من أقوى النسخ، أفضل حتى من نسخ ال 16 بت، وأنا أنصح أنكم تلعبونها عليه. هذا كل شيء بخصوص ألعاب الأشرطة. الحين بنسوي انبوكسنج للجاكور سي دي. تدرون شو الغريب في الموضوع؟ إن جهاز جاكور سي دي كان شغال عند أخوي جاسم أول ما شراه، رد بعد فترة عشان يجرب الجهاز، اكتشف إنه شو خربان. هالجهاز سريع العطل، وطبعا ما أدري إذا في ناس قدروا يصلحونه ولا هو تعجيزي تصليحه، ما يندرى. طبعا لازم هذا نبحث عن الموضوع. المهم الحين بنكمل إن شاء الله. الحين براويكم لقطات مسجلة عن طريق الإيميليتر، وهذا أبسط شيء نقدر نسويه عشان نقدر نراويكم صورة عن ألعاب الجاكور سي دي. هالألعاب ما نقدر نشغلها للأسف عشان نخبركم مستوى الألعاب كيف بالضبط، بس لو تكلمنا عن ألعاب الأشرطة اللي جربناها لحد الآن فهم ألعاب جيدة، لكنها ما تعرض على أنها فعلا بقوة 64 بت بحسب ما تم تسويقه، لكن الألعاب المشتركة دايما ما تلاقون نسخة الجاكور متفوقة فيها. نحن ما جربنا الألعاب السيئة لأن ما في سبب يخلينا نغطيها هني. وصلنا للختام. طبعا يمكن تسألون هل الجهاز يستاهل نقتنيه أو لا؟ إذا أنت من محبي الأشياء المميزة طبعا أقول لك خذ الجهاز،
لكن بالنسبة للناس العاديين يمكن ما يعيبون الجهاز. وفي شيء ثاني بالنسبة لل16 بت نفس السوبر نينتندو وسيجا جينيسيس، طبعا الألعاب اللي عليه يكون أفضل جودته من هالجهازين. فعموما هالشيء يرجع لكم انتو، والجهاز طبعا للبيع وتقدرون تواصلون ويا اخونا جاسم. وهذا كل شيء بخصوص حلقة اليوم، وإن شاء قاعد تسوي مراجعة مورانا؟ شو يعني؟ لحظة شو هذا؟ جاكور؟ شوف محط انت نمر داخل، وهذا شو بعد؟ مرحاض؟ انت يوم ما تعرف شو هالجهاز لا تتفلسف. قم اطلع برا. قم بخليك يا جهازك. بخليك يا جهازك. قم. الله العظيم. يلا يا جماعة نشوفكم على خير.